بسم الله الرحمن الرحيم. السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس جمهورية مصر العربية، رئيس الاتحاد الإفريقي، السيدات والسادة الضيوف، الحضور الكريم، يشرفني أن أتقدم لفخامة السيد الرئيس الجمهورية وأعضاء المنتدى الموقر بالنيابة عن رئيس المجلس الاستشاري لمكافحة الفساد مياروم بيغوتو بخالص تمنياته بالتوفيق ونجاح المنتدى، وتقديمه بالغ الاعتذار عن عدم حضوره إذ حالت ظروفه الصحية دون ذلك. وكلفت بصفتي عضواً بالمجلس الاستشاري للاتحاد الإفريقي لمكافحة الفساد عن إقليم الشمال بإلقاء كلمته والتي سأتلوها باللغة الفرنسية حسبما حررها سيادته. Son Excellence, Monsieur Abdel Fattah el-Sisi, le président de la République d'Arabe d'Égypte, Mesdames et Messieurs les participants distingués, j'ai l'honneur, au nom du Conseil consultatif de l'Union africaine sur la corruption et mon propre nom, de prononcer ce discours à cette occasion. Permettez-moi de saisir cette occasion pour féliciter Son Excellence, Monsieur Abdel Fattah el-Sisi, président de la République arabe d'Égypte, qui a accueilli le Forum africain. الرئيس السيد عبد الفتاح السيسي رئيس جمهورية مصر العربية الذي استضاف المنتدى الافريقي لمكافحة الفساد هنا في شرم الشيخ، إن جمع الذين يعملون في مكافحة الفساد وخاصة الهيئات الوطنية لمكافحة الفساد له صدى في أعمال المجلس الاستشاري للاتحاد الأفريقي لمكافحة الفساد الذي يشجع التجارب المتبادلة التي تتعلق بالفساد في القارة. إن المجلس الاستشاري كجهاز قاري معني بالنهوض بمكافحة الفساد والذي كان نتيجة دعم الأعضاء يهدف إلى مكافحة آفة الفساد في القارة، وتم ذلك عند اعتماد اتفاقية الإفريقية لمكافحة الفساد في يوليو عام 2003، واعترفت هذه الاتفاقية بالآثار السلبية للفساد وأثارها على الوضع الاقتصادي والسياسي والاجتماعي، ولها آثار سيئة على التنمية الاقتصادية والاجتماعية لأفريقيا، وأنها تنص أيضا أن الفساد تضر بالشفافية في الأعمال الحكومية وأيضا بالتنمية الاقتصادية والاجتماعية في القارة. إن اعتماد هذه الاتفاقية تبين أن القادة الأفارقة يؤكدون أن الفساد يعرقل تنمية أفريقيا بشكل كبير، وأنه لابد من القضاء عليه تماما، وأن عام 2018 كان هو تاريخ عيد اعتماد هذه الاتفاقية، وإلى هذا اليوم تم توقيع 49 دولة عليها وصدق عليها 40 دولة، وهذا يمثل 70% من إجمالي أعضاء الاتحاد الأفريقي. ومن المشجع أن نرى أن الذين يراقبون توجهات مكافحة الفساد في أفريقيا قد قاموا بوضع دراستين حول أفضل الممارسات الإقليمية في القارة لمناهضة الفساد، وأيضا إجراءات إنفاذ اتفاقية مكافحة الفساد في القادة، وأنه منذ اعتماد الاتفاقية من جانب الدول الأعضاء قد تم إحراز تقدم في إنفاذ هذه الاتفاقية، وخاصة بالنسبة للدول التي وطنت هذه الاتفاقية بإصدار قوانين متناسبة مع ذلك، واتخاذ إجراءات تشريعية وإدارية لمكافحة الفساد. وحتى قبل وبعد إنفاذ
هذه الاتفاقية قامت هذه الدولة بتعديل إجراءاتها، وذلك وفقا لأحكام الاتفاقية، وهذا يتضمن إنشاء وكالات وطنية لمكافحة الفساد وسن قوانين لمكافحة الفساد ووضع استراتيجيات لمكافحة الفساد وإنشاء فضاء يتيح للمجتمع المدني ووسائل الإعلام أن تطالب بتحقيق المساءلة والشفافية. ومن أجل التعجيل بمكافحة الفساد فإن المجلس يشير إلى أهمية التعاون، ومن خلال هذه الروح يتعاون المجلس مع كثير من اللاعبين في الاتحاد الإفريقي والمجموعات الاقتصادية الإقليمية ووكالات الأمم المتحدة وكافة مؤسسات مكافحة الفساد في الإقليمية واللاعبين الدوليين. منتدى مثل هذا المنتدى يشكل منصة ضرورية لتبادل الخبرات والممارسات الطيبة، وأنه منذ عام 2017 قام المجلس بمؤسسة الحوار الذي يجريه كل عام واسماه الحوار من أجل مكافحة الفساد، وجعل منه منصة سنوية لذلك لتقاسم المعلومات والمعارف والممارسات الجيدة في مجال مكافحة الفساد. وأن الحوار الثالث لمكافحة الفساد سوف يعقد في أكتوبر عام 2019 وحول المواقف الأفريقية الموحدة لمكافحة الفساد. وعلينا أن نذكر أن الاتحاد الأفريقي قد احتفل بالعام الأفريقي لمكافحة الفساد عام 2018، وذلك تحت عنوان هزيمة الفساد من أجل تحقيق تحول أفريقيا. وكانت هذه لحظة فارقة بالنسبة لأفريقيا، وذلك وقد ضم ذلك جميع قادة القارة، وذلك لكي تجمع الجميع لمكافحة الفساد. وإن رؤساء الدول والحكومات استطاعوا أيضا أن يفكروا في وضع استراتيجيات لمكافحة الفساد في أفريقيا، وذلك في إطار عام مكافحة الفساد في أفريقيا، وأيضا باتخاذ مبادرات وإجراءات على المستوى الوطني في كل دولة للنهوض من أجل إنفاذ اتفاقية الاتحاد الأفريقي. ولقد تم تبني أيضا إعلان ورشات لمكافحة الفساد، وذلك من جانب رؤساء الدول والحكومات الذين وجهوا نداء لجميع الدول الأفريقية، وذلك من أجل تفعيل وكالات أفريقية لمكافحة الفساد. وقد تم إنشاء أجهزة للبيانات المالية وكثير من الهيئات، وذلك من أجل دعم الجوانب المالية التي تساعد على تنفيذ هذه الولاية وهذه المهمة. وهذا تطلب أيضا دعم اللاعبين في مجال مكافحة الفساد، وذلك عن طريق تبادل المعلومات والبيانات. وهنا أهنئ جمهورية مصر العربية ذلك لعقدها هذا المنتدى، وهذا شهادة من جانب جمهورية مصر العربية على أنه قد تم الانطلاق بداية من عام 2018، وأن المجلس يهتم بأن تيسير تنفيذ التوصيات التي سوف تنبثق عن هذا المنتدى. أصحاب السعادة، سيدتي اسمحوا لي أن أختتم كلمتي بأن أدعوكم جميعا للاحتفال بيوم مكافحة الفساد، وهو يوم 11 يوليو، وأن الاحتفال هذا العام سيحمل نفس عنوان الحوار السنوي لمكافحة الفساد، وهي الموقف الإفريقي المشترك لاستعادة الأموال المنهوبة. شكرا لكم. أتقدم بالأصالة عن نفسي لفخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي
بخالص الشكر والتقدير لكل ما تقدمونه من دعم للقضايا الإفريقية بصفة عامة ومناصرة لجهود الاتحاد الإفريقي نحو مكافحة الفساد ومؤازرة وتمكين للمرأة والشباب، مما يضع الاتحاد الإفريقي على المسار الصحيح نحو تحقيق التنمية المستدامة والرفاهية لكل دول وشعوب القارة. خالص الشكر والتقدير مرة أخرى سيادة الرئيس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من المؤشرات المهمة لعهد إفريقي جديد في مكافحة الفساد على مستوى القارة الإفريقية هو ذلك الحضور القوي والفعال في هذا المنتدى الغير مسبوق، حضور لا يسهم فقط في إثراء وجدية حوارات ومناقشات هذا المنتدى، بل والأهم أيضاً في تبادل الخبرات والاطلاع على مختلف التجارب الناجحة في إفريقيا، والتي ستكون متاحة للجميع هنا للاستفادة منها. كلمة السيد إيمانويل أوليتا أوندونغو رئيس اتحاد هيئات مكافحة الفساد في إفريقيا.